السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقول لكم طريقة، بوريكم طريقة حفر الجزر، لأن في ناس المبتدئين وحتى المبتدئين في بعضهم ما يعرفوا يحفروا الجزر، تخرب معهم. فالطريقة تثبتيها كده وحبة حبة. ها هي ترى ما هي سهلة، يعني ما أقول لكم بسيطة، لا والله إنها صعبة، بس الواحد يحاول إنه يتعلم. يعني أنا ما تعلمت فيها بسهولة، لا والله صعبة. فعشان كده حبيت إني أوريكم كيف طريقة حفر الجزر بدون أي أضرار فيها. شوية شوية بالرفق. تحددي مكان معين وتضغطي عليها، وبعدين تنتقلي للمكان الآخر برفق، لأن الجزرة هي قاسية بحد ذاتها، مو زي الكوسة أو الباذنجان. صعبة جدا صعبة. شايفين؟ شوفوا كيف، شوفوا. لسه بسويها أكتر. ولما هنا شوفوا، هنا طريق لها منشار، واللي ما منشار تقدروا تسووها كده. ها شوفوا برفق. شايفين؟ وبعدين اول ما تبداوا عشان ما تخرق، يعني شوفوا المقاس ما تدخلوا هذه بسرعه، يعني تدخلوها في الجزره كده بسرعه، لا، تاخذوا مقاسها، لازم مقاسها قبل 1 سنتي تقيسوا عليه. عرفتوا علي؟ ودحين انا شوف كيف ما اقدر اخليها قبل. ها، وتجلسوا تحاولوا تحفروا. شوفوا كيف. شايفين؟ ففي ناس ما يعرفوا، يقول لك لا جزر صعب وزي كده. حاولوا. ترى كل شيء فن، الطبخ فن، كل حاجة فن. شوفوا كيف. شوف كيف سويتها. شايفين؟ ويعطيكم العافية. بس حبيت أوريكم كيف طريقة حفر الجزر للمبتدئين، أكثر شيء اللي ما يعرفون. ويعطيكم العافية على المشاهدة، وشكرا.